السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كويستو من مراكش. هذا الفيديو هذا غادي نقسموه على ثلاثة المحاور. المحور الأول المغرب وعلاقته مع الجزائر، المغرب ومكانته في المنظومة الدولية، المغرب والسياسة الداخلية. هذو ثلاثة المحاور، يعني أزيد عليهم الرياضة في المغرب. أولا المغرب والعلاقة ديالو مع الجزائر. الجزائر خسرات كلشي دابا، خسرات كلشي، يعني دابا تحتضر الجزائر، تحتضر. علاش؟ لأن هادوك العسكر الكبرانات اللي كانوا تيحكموا وصلوا للمرحلة نتاع الاحتضار، بغاو يموتوا. هو شنقريحة راهو داوه باش يقتلوه عاوتاني ويجيبوه ميت. باقي دوك الاخرين، دوك الشيبانيين الاخرين تا هما غادي يموتوا، راه 90 عام 80 عام. تبون الكذاب، تبون الكذاب راه هو تورق، ما بقى عنده ما يقول، ما بقى عنده باش يكذب على الجزائريين، على الكراغله. الكراغله مساكن ولاو بحال شي حماق، ما عارفينش تايهين في وسط داك المجتمع. ها الطوابير هكذا هكذا هكذا. المغرب عرف عنده واحد استراتيجية العمل. استراتيجية العمل هي الدق والسكوت. أول حاجة العلاقة ديالو مع إفريقيا. العلاقة ديالو مع إفريقيا أصبح هو الرائد في إفريقيا، وهذا الشيء بشهادة جميع الدول الكبرى اللي ولات تقرب للمغرب باش أنه يلقى لهم واحد المخرج اللي يدخلوا به لإفريقيا باش غادي يسوقوا المنتوجات ديالو. هذا هو المغرب. المغرب ولا هو أكبر قوة إفريقية في إفريقيا. وبدا يدير تكتلات، لأن العلاقات الخارجية هي التكتلات، هي المحيط الخارجي، هي أنك تكون عندك نفوذ في الدولة وفي الدولة وفي الدولة. والمغرب نهج السياسة نتاع رابح. يعني إلا بغيت أنا نبني معاك واحد العلاقة خصني نعطيك وتعطيني، ماشي أنا ناخد منك وأنت ما تاخد مني والو. هاك ورا ما فيها حزارة، هاك ورا ما فيها حزارة. المغرب عطى النيجير الضو، هو تيكون العسكر تمالي، هو مع بوركينا فاسو مزيان، هما كونوا واحد الحلف أطلسي. هيا موريتانيا عرفت راسها فين غادي تحط راسها بعدا. موريتانيا كانت تايهة. شكون اللي خلاها تكون تايهة؟ هو الجزائر. منين حست بالسخونية، شكون اللي جعل موريتانيا ترجع للمغرب؟ هي مرات هذاك الرئيس الموريتاني. هذاك الرئيس الموريتاني كان راسو سخون، كان غادي يسحبو. راه هو الجزائر هي القوة العظمى، هي القوة الضاربة، هي أكبر قوة عالمية، ثالث قوة عالمية. هو راه غير تيخربق. يعني هذاك الكذاب، هذاك التبول الكذاب، هذاك بعدا ما رئيس ما والو، لأن كل الدول كلها ولات عارفة أنه ما عنده مصداقية. الجزائر ما عندهاش مصداقية في المنظومة الدولية. وبالتالي المغرب منين شاف راسو بأنه ربح الصحراء، بعدا ربح الصحراء، يعني هذيك تندوف تا هي غادي نديوها بالشار، غادي نديوها بز منكم، بغيتو ولا كرهتو، لانكم راكم ماشي مع المغرب بوحدو. المغرب راه مع الامريكان، مع السعوديه، مع الامارات، مع جميع الدول الكبرى. هي دابا الان الاتحاد الاوروبي قال لك لا يمكننا ان نعترف بجمهوريه الوهم. جمهوريه الوهم غادي تولي غير عصابه دوليه، وانتم كجزائر غادي توليو حاضنين للارهاب، دولة حاضنة للإرهاب. إذن عليكم أن تهربوا الإرهاب من
الجزائر إلى تونس، ولاية جزائرية تونس، لأن بقات لكم غير تونس نتوما، حتى جنوب إفريقيا مشات لكم، الله يهنيكم. هذا فيما يخص هذا الجانب. هذا غادي نرجعوا للجانب الإعلامي نتاع الجزائر اللي هو كذاب تا هو، لأنه مغاربي غادي ينهي بالكذوب. تصوروا نتوما أنه إعلامي جزائري تيقول إلا لعب المغرب مع والو غادي نشجع والو. يعني نتوما والو، نتوما ما عندكمش منطق، ما عندكمش مصداقية، وانتوما تتقلبوا غير فين تلقاو المغرب نازل للحفرة. الحمد لله المغرب من 2011 برعاية جلالة الملك محمد السادس الله يشافيه وينصرو، وبتبني وبتعيين السيد فوزي القجع اللي هو ما تيخدمش بوحدو، عنده اون ايكيب دو طرافاي، يعني فريق عمل. هذا الفريق عمل الملك الله ينصرو ويشافيه ويعافيه ويخليه لينا، عطى الضوء الخضر باش تبنى المنشآت الرياضية وتكوين الأطر وإعادة تكوين الأطر والتكوين المستمر. المغرب تخلى على هذيك السياسة نتاع جيب هاد المدرب، هاد المدرب ما صالحش، هاد المدرب صالح. بدا تيكون الأطر ديالو، خلق مراكز نتاع التكوين. أكبر مركز محمد السادس الآن اللي تنشوفوه هو رائد، وأنه الثمار ديالو الآن تنشوفوها، بدا المغرب تيجنيها، وبدا المغرب من خلال المركز نتاع مؤسسات محمد السادس بدا يصدر اللاعبين إلى فرق أخرى عالمية، إلى أوروبا، إلى آسيا، إلى الفرق الوطنية حتى هي تستفد. وكنلقاو بانه كاين مراكز اخرى بحال المركز نتاع شيبو، كاين المركز نتاع الفاتح، كاين المركز نتاع الرجاء، كاين مراكز اللي هي حتى هي خدامه، وكاين المركز نتاع بركان، اتحاد بركان ما نساوش، لان اتحاد بركان راه ما جاتش وصلت باش تكون رائده نتاع كره القدم في المغرب. هذا راه ثمار مجهودات جباره اللي دارت في مدينه بركان، وفيها تكوينات، وفيها جلب لاعبين في مستوى اللي يعطيو الاضافه لنهضه بركان. والدليل على ذلك انهم فازوا بالبطوله، وغادي يفوزوا ان شاء الله بكاس الكونفدراليه الافريقيه، وهذا ما اتمناه صادقا. غادي نرجع لكم الاقلاع الرياضي، الاقلاع الرياضي في جميع المكونات نتاع الفرق الوطنيه، بما فيها النسويه، ثم الفئات الشبانيه اللي هي مثلا اليو 17 واليو 20 واليو 23. اليو 23 خدات المرتبه الثالثه، وكانت غتكون احسن من داك من الرتبه الثالثه، لان ما كانش تركيز. وزيد على هذا انه اليو 17 هما داو كاس افريقيا، وهما تاهلوا لكاس العالم. يو 17 النسويه تاهلوا لكاس العالم وداو البطوله الافريقيه. غادي نشوفوا اليو 20 حتى هما ان شاء الله في شخص محمد وهبي اللي هو اطار وطني، واللي هو تكون في بلجيكا وجا باش يعطي لبلادو، ماشي لبلجيكا، باش يعطي لبلادو داك المعرفه اللي هي عنده، غيوصلها للوليدات نتاع البلاد. ها هو غادي وصل للنهايه مع جنوب افريقيا، وان شاء الله غادي يربحوا، لان وليدات واقفين مزيان، وليدات فيهم واحد المزيج من شبان اللي يلعبوا في البطوله الوطنيه وشبان اللي كيلعبوا في البطولات الاوروبيه. ونتمنى لهم التوفيق، لانهم شبان غادي يقولوا الكلمه ديالهم، وجنوب افريقيا ما غاديش تخلعهم، لانهم هما رجال. والدليل على ذلك انه ذاك المقابله اللي قدموا امام مصر فهي بينات على الرجوله ديالهم والشهامه ديالهم، وانهم اسود فعلا، لان الاسد
ذلك السبل من ذلك الأسد، وأنتم راكم أشبال ووليتوا أسود، لأنكم وصلتوا للمرحلة نتاع باش توليو أسود، لأنه المغرب مقبل على مجموعة نتاع التظاهرات ونتاع الإقصائيات. ونتمنى التوفيق حتى للفريق الوطني الكبير في شخص برئاسة الركراكي. يعني احنا عندنا الركراكي عنده فاش يختار باقي دابا. الركراكي غادي يوحل غير فاش فهاد الفريق اللي غادي المنتوج الكروي اللي غادي يقدم لنا حنا كمغاربه، غادي يوحل غير في وسط الميدان. واش غادي يلعب الخنوس والسيباري ودياز بعدا هذاك سميتو عليه المرابط راه ما بقاش عنده بلاصتو، اذا خاص غادي ندخلو هذاك سميتو عليه نتاع الاو 20، هذاك اللي هو الرقم 5 ولا الرقم 8، هذاك اللي كيلعب ميليو ديفونسيف، هذاك هو اللي خصو يلعب مع الفريق الوطني. غادي نطلعوه كانه بلاصتو كاينه. حنا كنهضروا انه ماشي حنا غادي نكونوا في بلاصه، انا ما غاديش نقدر نكون بلاصه الركراكي، ولكن تنقترح وصافي. هذا اقتراحات ديالي ان الركراكي الله يكون ليه في العوان، الله يكون ليه في العوان، لانه عنده واحد لاباط كبيره بزاف، وعنده بزاف اللعابه، وواحد تيحنتو في واحد. ونتمنى ليه التوفيق حتى هو، وانه يلقى واحد الفريق منسجم. هذا فيما يتعلق بهذا بالرياضه. الرياضه غير على مستوى الفرق. اما بالنسبه للبنيه التحتيه، المغرب الان ولا هو رائد في بناء الملاعب بأطر وطنيه وبمهندسين وطنيين واللي عندهم غير على الوطن. انا تلاحظوا غير الطريقه باش تبناو الملاعب، راه ماشي راه ملحمه، انه خدامين بالليل وبالنهار. انا شفت الخدمه نتاع مثلا الملعب مولاي عبد الله، كيفاش تيجيبوا داك الماتيريال من سميتو عليه من تماره، ويوصلوه بالليل الكمايوات خدامين وتيوصلوا الماتيريال باش غادي يخدموا بنهار بواحد الطريقه مخيره بزاف. 8 الكمايوات ولا 12 الكمايو جاي وجايب السلعه وغادي للملعب، والفرق العمل في الملعب خدامين الحراقيه. ما كاينش زعما، ما كاينش الغش، ما كاينش الغش. جاي ناس يعني شركات اللي هي جات تخدم. اما ناهيك عن ملعب طنجة عاوتاني الطريقه باش تبنى وكيفاش تيترفع داك السقف. انا الطريقه باش تيترفع داك السقف هذاك راه داك الشيء مذهل. يعني تاني سقف عالمي في ملعب، يعني تاني ملعب تينهج هذيك الطريقه نتاع تسقيفة الملعب، هو الثاني في العالم. ولكن كانت فيها مغامرة، ولكن نجحوا لأنه بالخبرة نتاع المهندسين المغاربة، الله يرضي عليهم والله يسر لهم والله يوفقهم، وكذلك بالسياسة نتاع فوزي القجع وفريق العمل ديالو، لأنه كلشي تيكون عن طريق المراقبة. لأنه تيقول لك أي عمل بغيتيه ينجح خاصو العناية والمعاينة. غادي تعتني بالناس، اعتني بهم، يعني خلصهم مزيان، اعطيهم حقهم وراقبهم. الا ما كانتش هذه السياسه راه ما عمر كيكون النجاح، كيكون الفشل. هذا فيما يتعلق بهذا الشيء هذا. تنتمنى التوفيق، وتنتمنى انه الجميع، انه المغاربه يعيشوا في واحد يلقاو واحد دفء اجتماعي، يعني ترخص شويه المعيشه. تنطلب من الحكومه انها تحاول انها ما تضغطش علينا بزاف، ترخص لينا شويه في المواد الغذائيه، ترخص لينا في ليسانس، ترخص فهذا، ترفع التقاعد، يعني التقاعد ما يبقاش بداك الشكل هذاك. نتمنى للمغرب كل التوفيق، لان المغاربه وطنيين
والمغاربة تيحبوا الوطن ديالهم، والمغاربة عندهم كما قالوا هادوك النيف ما عندكم نيف نتوما الجزائريين، النيف هو عند المغاربة. وحنا ما تنقولوش النيف، تنقولوا النفس ديالنا، النفس قوية حنايا، حنا ما تنرضاوش وما تنرضاوش فعلا، لأنه تبقى غير قطرة نتاع الدم غادي نضحي بها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.